السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة الريفيو بتاعي عن غسالة الأطباق. أنا النوع بتاعي وايت بوينت. الموديل بتاعها WBD 1410 HDX. علشان اللي عنده نفس الموديل برضو يسمع الفيديو للآخر ويشوف الشرح بتاعها كامل، واللي حابب يجيب برضو هيستفاد من الفيديو ده جدا. هشرح فيه كل حاجة. أول حاجة، أي جهاز كهربي لازم تجيبوا بطاقة التعريف تكون ايه، اللي هي العلامة الخضراء كده، وتكون ايه لان دي اعلى كفاءة واقل اقل استهلاك للكهرباء. فتحت بقى الغسالة معاكم وهبدأ اشرح لكم الاجزاء الداخلية بتاعة الغسالة، وهشرح كل حاجة بالتفصيل، وده مهمته ايه وده مهمته ايه، ومكان الملح ومكان المسحوق ومكان الملمع. فخليكم معايا لنهاية الفيديو، بجد هتستفادوا منه جدا. ومحضره لكم كمان فيديو لطريقة رص الغسالة بأكبر كمية مواعين. أول حاجة اللي هو الرف العلوي ده، هي عبارة عن 3 أرفف. ده الرف التاني. الرف التاني ده فيه حاجة بلاستيك زي كده اهي في الجنب، بتتفتح بتنزل كده وبتتحط على مستويين. ده المستوى التاني اهو. دي بصراحة انا استخدمتها للمعالق، برشق فيها المعالق، لان الرف الاولاني خالص، انا قلت ده الرف التاني، الرف الاولاني هو بتاع المعالق، فانا شلت الرف الاولاني بتاع المعالق علشان يوفر معايا مساحة والرشاش يغسل الرف ده، الحاجات اللي في الرف ده كويس. والعلبة الحمرا دي انا ساعات بحط فيها برضو المعالق، وهوريها لكم في الفيديو بتاع رص المواعين. يا اما احطها في القطعة البلاستيك اللي هي في الغسالة الاصلية، يا اما في القطعة الحمراء اللي انا جايباها دي بتاعت معالق، بتتشري من اي ادوات منزلية. حتى في انواع غسالات تانية بيكون فيها علبة زي كده جاية مع الغسالة بيتحط فيها المعالق. انا دلوقتي بقول لكم ده الرشاش اللي هو الاول اللي انا لفيته ده. ده الرشاش اللي بيطلع المية اللي بيغسل المواعين من تحت. والقطع دي بوريكم المستويات بتاعتها، ان انتي ممكن تحطي تحتيها مواعين وممكن تحطي فوقيها مواعين، يا اما ترشقي المعالق بالمنظر ده. ده كده الرف الاولاني، لسه هنشرح فيه برضو تفاصيل تانية. ده الرف الاخير بقى، هطلعه كده وهوريكم الرشاش بتاعها برضو بيتحرك بالمنظر ده وبيطلع المية وبيغسل بيها المواعين. ده بقى الفلتر بتاع الغسالة. الغسالة طبعا بتتغسل. دي حاجة بصراحة اتفاجئت بيها أول ما جبت الغسالة، إن الغسالة لازم تغسليها بعد كل دورة وتنضفي الفلتر ده أنا كنت مخلصة لسه دورة، وطبعا ايه سبتها علشان بعد رص المواعين هوريكم في الفيديو التاني واحنا بنغسله. فهو الفلتر ده بيتشال وبتغسليه بعد أي دور للغسالة. اول ما بتجيب الغسالة، هو ده مكان الملح، بتفضي فيه كيس كبير اللي هو كيلو من الملح، بتفضيه كله في المكان ده وبتقفليه تاني. باختلاف الموديلات بقى هتلاقيها بنفس المنظر ده كده. تحط ده المكان اللي بتحط فيه الملح. بدخل الرف، وفي الباب بتاع النوع من الغسالة دي بتحطي درج المسحوق اهو، بتحطي المسحوق في الدرج ده بيتقفل زي كده. هنا تضغطي كده بيعمل تكة معاكي، هتلاحظوا دلوقتي ان هو بيقفل اهو، وبتضغطي عليها بيفتح برضو. مهم جدا وانت بترصي المواعين ان انت تكوني قافله الدرج ده، علشان ما يبقاش فيه ميه، فلما تيجي تحطي المسحوق ما يعملش تكتلات زي ما انت شايفه كده. ده كمان الدرج بتاع الملمع. الملمع اللي هما بيقول ايه، يعني في ناس بتقول عليه زيت، في ناس بتقول عليه ملمع. ده اسمه ملمع اللي هي الاطباق، وملمع الكوبايات اللي بيدي اللمعه بتاعه المواعين بتاعتك وهي في الغساله. ده بقى الرف الاولاني اللي انا قلت لكم عليه، اللي هو بتاع المعالق، اللي انا شلته استغنيت عنه علشان اوفر معايا مساحة عشان احط اكبر كمية من المواعين معايا. والمعالق بتكون مشكلتها محلولة زي ما قلت لكم، هي ترشقوها هنا وهتشوفوها في الفيديو التاني اللي انا محضراه لرص المواعين، يا اما بتحطيها في العلبة الحمراء اللي انا قلت لكم عليها. بس ده عموما هو ده مكان المعالق والسكاكين والحاجات اللي هي الرفايع اللي بتتحط في الغسالة. ده بتتحط بالمنظر ده كده اهو، وبتتشال عادي بكل سهولة لو انت عايزة تستخدمي. وبتتحط المعالق ما بين السنون اللي طالعة كده، دي بتبقى بلاستيك. ف هنا بقى بشيلها تاني علشان انا مش بستخدمها اصلا، فكده احسن لي خالص وبتغسل المواعين كويس. ودي القطة بتاعتي بتلعب جنبي، حابة تظهر في الفيديو شوية.
بدخل بقى الرف ده بيتشال، هوريكم برضو بيتفتح وبيتقفل اهو. شايفين ده هنا المكان ده بتفتحي وبتقفلي كده، هوريها لكم بطريقه اوضح كده، فتح وكده قفل. هوريها لكم في الرف التاني برضو وانا بشرح لكم الرف اللي هو التاني ده، هوريها لكم ازاي بنفكه وازاي بندخله. هنا بقى بوريكم ان الرف ده بيتحط مستويين، مستوى لتحت ومستوى لفوق. يعني لو انت عندك مواعين او حلل في الرف التحتاني خالص كبيرة وعايزة ترفعي الرف الاول، الرف اللي فوق ده، فانت بترفعيها المستوى اعلى شوية. لو عندك المواعين قصيرة فانت بترفعيها. هو ده المكان اللي بقولكوا عليه، ده القفل، بيتفتح وبيتقفل. ده زي زرار امان كده، بحيث الرف اللي فوق ما يفتحش معاكي ولا يجري منك من المكان بتاعه وانت بتشدي اهو. ده كده مفتوح، فانا بفتحه من الجنبين كده واشد الرف اهو كده اتشد. شفتوا اهو؟ شايفين؟ ده المجرى اللي بيتحط فيه العجل. في بقى مستويين من العجل، يعني الرف ده فيه عجلة فوق وتحتيها عجلة كمان، ده اللي بيرفع الرف لفوق يا ينزله لتحت اهو. ادي دي اللي تحت ودي اللي فوق. لو حطيتي اللي تحت رفع معاكي الرف فوق، لو حطيتي اللي فوق نزل الرف معاكي تحت. يا رب يكون واضح ليكم، ولو مش في حاجة واضحة فانتوا اكتبولي في الكومنتات وانا برضو هوضح لكم اكتر اهو. ده كده انا حبيت ارفع الرف علشان هحط حلل آه طويلة، فحبيت ارفع الرف فوق عشان الرشاش وهو بيلف ما يزنقش معاه في الحلل ويقف اهو. شايفين؟ بدخله وبطلعه قدامكم اهو. دي حاجة انا مش كنت عارفاها برضو، وقعدت ابحث وقعدت ادور كده وانا بغسل الغسالة وبدأت افهمها شوية شوية. فانا بصراحة لما كنت غلبتني كده فحبيت اعمل ريفيو عنها، علشان اي حد حابب يعرف كل التفاصيل ما يغلبش زيي. اي حاجة تعودوا كده تبحثوا عنها وتدوروا بدل ما تغلبوا يعني. ابحثوا على اليوتيوب، ابحثوا على جوجل ودوروا. دخلت بقى الرف اهو على المستوى اللي انا عاوزاه وبقفل بقى كده. خلاص عملت زرار الامان اهو، بحيث لما اشد المواعين ما تجريش معايا في كوبايات في اطباق ما تقعش مني. الرف اللي تحت بقى اهو برضو بدخله اهو. العلبة الحمراء بقى اهي اللي انا ممكن احط فيها المعالق دي من اي محل ادوات منزلية. زي ما قلت لكم في موديلات تانية بيجي معاها حاجة زي كده، فانا خدت الفكرة من كده من كتر ما انا مثلا بحثت وكده وشفت، فعرفت ان في موديلات بيجي معاها حاجة زي كده. آه المستوى اللي تحت بقى في الغسالة دي السنون بتتفتح وبتتقفل. لو انتي مثلا مش محتاجة تحطي اطباق، محتاجة تحطي حلل، فانتي بتقفليها وبتتفتح كده اهي. لما تيجي تفتحيها بتعمل معاكي تكة كده وبتبقى ثابتة، مش عايزاها بتنزليها بالمنظر ده كده. طبعا لو انت عايزة تغسلي حلل او عايزة تغسلي حاجة، الفيديو الجاي هتلاقوني حاطة فيها كل حاجة. دي بقى الغسالة بعد ما خلصت، هي فيها ميزة انها بتفتح لوحدها. بعد ما خلصت البرنامج بالغسالة بتفتح لوحدها، الموديل ده بيفتح لوحده. بس ساعات فعلا بتعلق، ساعات ما بتفتحش لوحدها، فانتي لازم تفتحيها بعد ما تخلص. بس هي عملت التكة بتاعتها بس هي ما فتحتش كاملة، معرفش ليه هي بتعلق كده، بس هي المفروض تكون تفتح لوحدها. دي بقى المواعين بعد ما اتغسلت بوريكم منظرها. طبعا زي ما انتم شايفين الكمية عاملة ازاي. آه نصيحة تسمعوا الفيديو الجاي لان هوريكم. شايفين المنظر بحط ازاي، وحاجات فوق حاجات وحاجات تحت حاجات وكله بيتغسل. وزي ما قلت لك الحركة اللي انا شلت المعالق دي علشان المواعين تبقى من فوق مغسولة بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده. شايفين الحاجة طالعة جميلة ازاي؟ بصراحة الحاجة طالعة ممتازة وتبقى نظيفة ومفيش حاجة لازقة ولا كده. ده منظر المواعين اهو. وده المعالق برضو مغسولة محطوطة في المكان اللي انا قلتلكوا عليه اهو، برضو مغسولة. كل حاجة نظيفة وتمام التمام. وده الرف التحتاني حاطه فيه حلل وبلاستيكات زي ما انتوا شايفين وستيل كل حاجة. فهي الحاجات دي بتبقى عالية شوية، فزي ما قلتلكوا انا رفعت الرف اللي فوق علشان مفيش حاجة تعوق حركة الرشاش اللي فوق.
طبعا غسالة الاطباق مش كل البلاستيك بتحط فيها علشان بيسيح، لازم يكون بلاستيك ينفع غسالة الاطباق. برضو الحاجات المذهبة والحاجات الفضة ما ينفعش تدخل. زي ما انتم شايفين انا حاطة الحوامل بتاعة البوتاجاز، حاطة حوامل البوتاجاز في الغسالة من تحت. ده هنا بقى زرار الباور بتاع الغسالة زي ما انتم شايفين كده. بعد كده ده اول برنامج عندي، وفي عندي زرار اب وداون، دول بنقل ما بين البرنامج بيهم، اللي هو السهم لفوق والسهم لتحت. اول برنامج كان 3 ساعات، تاني برنامج ساعتين، تالت برنامج ده اللي انا بستخدمه اللي هو سوبر 50، ده اللي هو دقيقة ساعة و25 دقيقة، وانا بقللها عن كده بخليها ساعة و19 دقيقة وهوريكم ازاي. ده تالت برنامج اللي هي درجة الحرارة من 30 ل50. ده رابع برنامج اللي هو درجة الحرارة من 50 ل60. بصراحة أنا مستخدمتش كل البرامج دي، أنا بستخدم اللي هو الدقيقة 25. البرنامج ده بستخدمه قبل البرنامج الأساسي اللي أنا هشغله علشان يشطف لي المواعين وبينزل أي أوساخ فيها. وبعد كده بغسل الفلتر. بعد كده بضغط على زرار اوبشن وبختار، بينقلني ما بين الايقونات، وزي ما قلت لكم انا شايله الرف الاولاني، فبختار الباسكت اللي فوق والباسكت اللي تحت بس، وبضغط على زرار صح علشان يحفظ لي الحاجه اللي انا اخترتها. اهو عمل لي ستورت. وبعد كده بروح مشغله البرنامج، يقول لي البرنامج اشتغل ستورد اهي. انا بقى هشرح لكم الاوبشنز اللي عندي في الغساله. طبعا بضغط على زرار اوبشن ده وبتنقل بين الاختيارات اللي عندي وبختارها. اول واحد معايا اللي هو الغسيل حاجات الاطفال، اللي هي العنايه الخاصه بتاعه الاطفال، اللي هي تعقيم عالي وكل حاجه عاليه. عايزه اروح للايقونه اللي بعدها، بروح ضغطه على زرار الاب اهو، فنقلني للاوبشن التاني اللي هو لو انا مستخدمه الاقراص. وبنتنقل برضو على حاجة تالتة اللي هو انا لو انا بستخدم الباسكت اللي فوق بس، او لو بستخدم الباسكت اللي تحت بس. شايفين اللي هو الابر باسكت دلوقتي اوف، لما اعمل له اضغط على علامة صح يبقى كده ايه بقى اون اهو، تغير لاون. لو تاخدوا بالكم انا لما ضغطت عليهم واخترتهم وقت البرنامج قل معايا اهو. اللور باسكت برضو استخدمت برضو عملت اون، فقلل معايا عدد البرنامج عدد الساعات بتاعة البرنامج خالص. ده بقى لما اكون مش عايزة صوت الغسالة اللي هو ابقى بالليل. ده بقى تجفيف زيادة، دي الاخيرة دي ده زيادة تجفيف للمواعين. زي ما انتوا شفتوا زي ما قلت لكم ان هو في الاول كان 3 ساعات، دلوقتي بقى ساعتين و20 دقيقة. وبالنسبة بقى للملح والملمع تعرفي ازاي ان الغسالة محتاجة. هتلاقي هنا في المكان ده هتلاقي علامة الملح منورة او علامة الملمع منورة، بالتالي هتحتاجي تزودي الملمع وتحطي ملح علشان يظبط الغسالة ويظبط المية للغسالة. بالنسبة بقى للفلتر انا هوريكم بعد ما عملت اللي هو البري ووش. بعد كده بروح شايلة الفلتر، هوريكم بقى بغسله تحت المية بالصابون علشان اتخلص من اي شوائب نزلت فيه، علشان يظبط لي الغسلة، علشان ما يسدش المواسير ولا يسد الرشاشات، وتبقى الغسلة ناجحة والحاجة تطلع معاكي نظيفة. اهو شايفين بقى كل الاوساخ اللي طلعت دي، بغسله بقى كده كويس خالص اهي، بنفضه. شايفين اهي الحاجات دي كده، دي لازم اتخلص منها. يعني بصراحة اللي هو الغسيل الأولي ده نفعني جدا جدا في إن المواعين أو الغسلة تطلع ناجحة، والمواعين تطلع مظبوطة بعد الغسلة البرنامج اللي أنا هستخدمه. يعني كده الفلتر يكون نضف وأرجعه تاني في مكانه. بالنسبة بقى للمسحوق اللي أنا بستخدمه، أنا استخدمت قبل كده الأقراص، بس الأقراص لقيتها مكلفة جدا، فأنا جبت اللي هو البودر اللي هو لودفيك، وبستعمل برضو الملح بتاع لودفيك والملمع بتاع لودفيك. بصراحة جميل جدا وبينضف. يعني انتي بس بتحتاجي معلقة صغيرة من المسحوق ده كان عرض 2+1 مجانا، فأنا جبته. طبعا هيبقى اوفر كتير لو مثلا ليكي اختك او ليكي حد معرفة ممكن تقسموه سوا، لان هو بيقعد مدة طويلة، لان انتي بتستخدمي معلقة صغيرة، فهو قاعد عندي دلوقتي مدة طويلة بصراحة. ففي ناس بتشكر برضو في فيري بيقولوا حلو جدا، بس انا بصراحة ما جربتوش. انا بجرب لطفك وممتاز معايا، فانا بخاف بصراحة ان انا اغير او كده، لان طبعا بيبقى غالي.
انا اسفه لو الفيديو طويل، بس انا حبيت اوضح كل حاجه عن الغساله. وهنا هوريكم الرشاش برضو، انا نسيت اوريهولكوا في الاول خالص فصورته تاني عشان تشوفوه، اللي هو اللي بيغسل المعالق من فوق. وانا شلت المعالق علشان المواعين تبقى نظيفه برضو من فوق، اللي هي في الرف التاني اهو بيلف برضو كده. فحبيت اوضحها لكم في اخر الفيديو. كمان الغسالة لازم تعملي لها دورة خل زيها زي الغسالة الأوتوماتيك علشان تنضفي المواسير، وكمان اللي هي الأماكن اللي في الجناب دي بتتنضف برضو. وكمان في جلدة هنا هوريها لكم اهي، الجلدة دي بتتشال وبتنضفي فيها لأنها بتشيل أوساخ برضو. ده ممكن يقلل معاكي كفاءة الغسالة في إنها تنضف المواعين، وتقول يا ترى هي ما عادتش بتنضف ليه. فلازم يكون في صيانة كده للغسالة برضو. يعني بصراحة في ناس بتقول احنا جايبين الغسالة علشان تريحنا ولا علشان احنا نغسلها. فمعلش، هو اي جهاز لازم نحافظ عليه ونشوف ايه الحاجات اللي بتحافظ عليه ونعمله. فده كان شرح كامل للغسالة الاطباق. واسفة ان انا طولت في الفيديو. ان شاء الله الفيديوهات الجاية هتكون ريفيوهات عن حاجات تانية، والفيديوهات اللي جاية مباشرة هتبقى طريقة رص الغسالة بأكبر كمية من المواعين. وكمان هيكون في فيديو عن طريقة غسل الغسالة وازاي تنضفي الجلدة وازاي تغسلي الفلتر كويس وازاي تحافظي على الغسالة بتاعتك. لأول مرة يشوف القناة ومهتم بالريفيوهات اللي انا هنزلها وبالفيديوهات اللي انا هنزلها، ما ينساش يشترك في القناة ويفعل زر الجرس علشان يوصله كل الفيديوهات اللي انا هنزلها. وان شاء الله انتظروا سلسلة من الريفيوهات عن المنتجات اللي انا استخدمتها والاجهزة المهمة والاجهزة اللي ممكن تقدر تستغنى عنها. واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله.